cats يعني قطط، و dogs يعني كلاب. لما نجمعهم على بعض تبقى cats and dogs يعني قطط وكلاب، مظبوط، بس ليهم معنى تاني وهم بغزارة أو بشدة. يعني مثلا لو أنا عايز أقول الدنيا بتمطر بغزارة أو بتمطر كتير أو بتمطر بشدة، هقولها إزاي؟ هقول كده It's raining cats and dogs. It's raining cats and dogs. معناها بتمطر بغزارة، مش معناها إنها بتمطر قطط وكلاب، لا، معناها بتمطر بغزارة. بس كده، سلام.